بون سالينا لا شارج غندوزو لا ديشارج. دابا ملي كيتشارجا الكوندونساتور حنا عرفنا ان يو سي كتساوي او، ها هو مشارجي ولا طونسيون ديالو كتساوي او. اش غنوض ندير انا؟ غنوض ندير لانتيغيبتور غنديرو في دو، غيجي لهنا. ملي غيجي لهنا الجينيراتور خرج مبقاش داخل. اش ولا عندك؟ غير الكوندونساتور و ار بريم. داكوغ، يعني السيركوي اللي غيولي عندي هو هذا. بالنسبة لا ديشارج، بالنسبة لا ديشارج غيولي عندي السيركوي فيه غير ار وفيه شكون؟ فيه ار بريم. وطبعا فيه شكون؟ فيه الكوندونساتور. هاد السيركوي هذا راه يمكن ليا نبسطو الله يرضي عليكم. شنو هو؟ غنردوه بحال هكا. شوفوا مزيان كي غنردو. علاش رديتو غير هكا؟ هادي غنسميها اغ توتال. عرفيك اغ توتال هي اغ بلس اغ بريم. دونك بحال ولا عندي سيركوي اغ سي بوحدو، اغ سي. اشنو هي ليكواسيون ديفيرونسيال؟ كيفاش كنجبدها؟ نفس الشيء، غنكتب يو سي بلس يو ار توتال مي ماشي ايكال او parce qu'il n'y a plus de générateur, c'est égal à quoi? À 0. D'accord? Alors هنايا تردوا معايا البال. هنا عاوتاني الا بغيت ليكواسيون ديفيرونسيال فيريفيي باغ يو سي غنكتب يو سي بلس ار توتال فوا اي ايكال 0. يعني يو سي بلس ار توتال فوا سي دي يو سي سور دي تي ايكال 0. وهنا صوتها هاي. هادي فيريفيي باغ شكون؟ باغ يو سي. إلا بغيتها فيريفيي باغ كيو كنجي عاوتاني لهاد لا لوا داديتيفيتي دي طونسيون كنردها يو سي هي كيو سور سي بلس ار توتال فوا اي. وشكون هي اي قلنا؟ هي سي دي عفوا الله ينعلك الشيطان. الوغ سي دي كيو سور دي تي هادي هي اي ايكال 0. ونضرب كلشي في سي تولي عندي كيو plus R total fois C fois DQ sur DT égale 0. هذه l'équation différentielle. هاي les courbes ديال la décharge بحال دابا UC أولا Q اللي بغيتي. شوف على حساب التمرين شنو فيه. ها UC راه دابا في T égale 0 راه كنشارجي، راه باغا تبدا من E وغتنازله وتولي 0. هادي كي راه كنشارجي ولا شارج ديالو هي سي يو سي، يعني سي فوا او. ها هي باديه من سي فوا او وتنازله وتنزل في حالها. فوالا صافي. اما اي هنا اي راه حداوها راه في شكال اي. شوفوني اش درت. شوفوا فين خديت لاكس. ها اي اون فونكسيون دو طون. D'accord? Alors, غتبدا من هنا وتطلع وتولي 0. وهذه هي موان او سور ار توتال. موان او سور ار. داكوغ؟ يعني كيكون الكورون كيبدا من واحد القيمة نيجاتيف وكيطلع طو بالطريقة اللي قلت لكم دائما. طو إما لا طونجونت هاتو أولا 0.37. يعني إلا ضربتي أو في 0.37 ها العدد اللي غيخرج لك 0.37 فوا أو. هنا 0.37 مضروبة في هادي فوا سي أو. فوالا ويعطيو دائما لا ميم شوز. داكوغ؟ اخر شيء بقى ليا هاد الكوندونساتور جوج د الحوايجات. اولا
حفاظة هادو l'énergie du condensateur. راها إلكتريك من نوع اش؟ إلكتريك. اش كتساوي الإنرجي إلكتريك؟ احفظها مولاي، سي ان دومي سي يو سي au carré. أولا إلكتريك هي ان دومي كي au carré sur سي. على حساب شنو عاطيني، واش عاطيني يو سي ولا عاطيني كي. ولكن خصكم تعرفوا نقدر ندوز من هادي لهادي أو من هادي لهادي. شنو العلاقة؟ هي أن كي كتساوي سي يو سي. عندي هاد العلاقة باش راك تحافظ غير هادي نجبد منها هادي، ولا عكسو صحيح. صافي؟ فوالا هادي لينيرجي. الآن من بعد لينيرجي اش كيجي؟ كيجي نعم اسيدي، شوفو مزيان، كيجي الحالة ديال دو كوندونساتور كيجمعوهم لك، والجميع فيه جوج انواع. اما لاسوسياسيون، شوف لاسوسياسيون اون سيري، هادي اون سيري كتسمى، اولا لاسوسياسيون اون باراليل. هادي باراليل. هذا غنسميه سي ان وهذا غنسميه سي دو، هذا غنسميه سي ان وهذا غنسميه سي دو. شنو الهدف؟ الهدف اننا نعوضو هاد الجوج هادو بواحد، نعوضو هاد الجوج هادو بواحد. يعني هاد الجوج هادو يمكن يتعوضو بواحد كيتسمى لو كوندونساتور ايكيفالون. هاد الجوج هادو يمكن يتعوضو بواحد كيتسمى لو كوندونساتور ايكيفالون. اشنو مطلوب مني انا وياك؟ نعرفو العلاقة اللي كتربط السي او والسي ان والسي دو. عندك 1 sur CE est égal à 1 sur C1 plus 1 sur C2. وهنا السي او مازو على زوينتها هي C1 plus C2. كيجيو اسيدي من بعد هادشي، هادي بعدا راه يمكن الانسان يحفظها بواحد الطريقة. كيقولك السي او غتساوي إلا ديفلوبيتي العملية كتساوي C1 C2 sur C1 plus C2. يعني كنسميها أنا لو برودوي على لا سوم، لو برودوي على لا سوم، لو برودوي على لا سوم. وهذه ما فيها ما يتعالج، راها معالجة راسها. ألو أشنا هو السؤال اللي كيجي هنا؟ راه كيعطيهم لك، شوف كيعطيهم لك وتحساب وكلشي. حيت عطاوني شي سيركوي فيها شي تركيبه بحال هادي ولا تركيبه بحال هادي، اش كندير انا؟ كنوض سيدي وكنعوض هاد التركيبه هادي بواحد ونحيد هادشي كامل ونحط في بلاصتو هذا، كيتسمى لو سيركوي ايكيفالون. الو اشنا هو لانتيغي؟ اشنا هو لانتيغي؟ يعني علاش نوضو حنا نركبو دو كوندونساتور اون سيري ولا دو كوندونساتور اون باراليل؟ علاش؟ في اي يعني شنو الهدف؟ الو الهدف ساهل. هادي ملي كتكون لاسوسياسيون اون سيري غادي تلاحظوا ان دائما هاد سي او غتكون صغر من سي ان وصغر اش من سي دو، وهنا هاد سي دو هاد سي او غتكون كبر من سي ان وكبر من سي دو. هنا obtenir une faible capacité, وهنا obtenir une grande capacité. فوالا انتهى بالنسبة للإغ سي، سوا في لا شارج ديالو سوا في لا ديشارج ديالو. هذه هي المعلومات اللي لابد منها، وطبعا التمارين كتحمل لنا الجديد وداكشي، ولكن حنا على الاقل لي زاليمون فوندامونتال ديال لو كور ما خصناش نزقلوه. دونك ريزومي سويفون ان شاء الله.